بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد المبين والتين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله يعلم الآخرين
لم يلد ولم يولد ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم.